السلام عليكم عزيزاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم كيفاش دوزت العشيه ديالي. من بعد ما تغدينا بغيت نبدا في تحضير وجبه العشاء بسطيله ديال الحوت قبل ما نخرجوا. درت هنايا بصله مشلضه مع الفلفله حمراء وخضراء مقطعه مكعبات صغيره. غادي نضيف ليها الزيت وغادي نديرها على عافيه مهيله حتى كتشحر مزيان هاد البصله هادي والفلفله. عاد نكملوا الطريقه. شحرات البصله والفلفله غنضيف هاد السمك اللي عندي. درت هنا شويه ديال لو غوكان والكروفيت والكالامار اللي كنسلقو غير واحد 3 دقائق فقط، يعني ما كنطيبوش مزيان حتى ما كنبغيش يطيب بزاف. ودابا غادي نضيفو باش يكمل الطياب ديالو. هو هاد الكروفيت دغيا كيطيب حتى هو عندي غير الصغير، وهاد السمك حتى هو دغيا كيطيب. تقدروا تستعملوا اي نوع من الاسماك اللي بغيتو اللي كيعجبكم واللي متوفر. انا درت داكشي اللي متوفر عندي. وسبق لي درت واحد البسطيله ديال السمك السردين اللي كتجي رائعه، يعني ما كيبانش فيها المذاق ديال السردين نهائيا. طرحت لكم الرابط ديالها اسفل الفيديو اللي مازال ما جربهاش. دابا غادي نضيف التوابل. غادي ندير الخرقوم البلدي، نزيد شويه ديال البزار، سكنجبير، شويه ديال الكمون، والملح، وغنزيد شويه ديال التوابل ديال السمك، القزبور والمعدنوس، وهنا شويه ديال الحامض مصير ولا تقدروا تستعملوا عصير ديال الحامض. وغادي نخلط مزيان هاد المكونات. وغادي نضيف شويه ديال صلصه الصوجا حتى هي كتعطي واحد المذاق رائع. ما نكثروش من الملح ملي نديروا صلصه الصوجا حيت كتعطي واحد الملوحه حتى هي كتكون مالحه. غير شويه. وغادي نضيف ورقه سيدنا موسى حتى هي كتعطي فيها واحد المذاق زوين. صافي غادي نغطي الطنجره ديالي ونخليها على عافيه مهيله حتى كطيب هاد المكونات. الا بانت لي نشفات شويه مازال خصها طيب نضيف ليها شويه ديال المرق. هي الخليط ديالي يعني بدا كيشرب المرق، يعني خصو ينشف مزيان. غادي نضيف الزيتون اخضر، ونسيت ما ذكرتش في التوابل التحميره حتى هي نضيفوها، نسيت قبيله ما ذكرتهاش. وما تنساوش تضيفوا كذلك الحار، يعني كما كتعرفوا البصيله ديال الحوت كتبغي الحار. وهنا عندي الشعريه الصينيه، درت هنايا تقريبا ديك البلاستيكه الصغيره وحده ونص. كنديرها في الماء طايب، الماء اللي كيكون طايب مزيان، ومن بعد كنصفيها في هكا في شي صفايه كتستقطر مزيان، وكنقطعها بالمقص. دابا غادي نبدا نخلط على هذا الشكل. نتوما ديروا على حسب الكميه اللي بغيتو. من بعد ما بردات كما كتشوفوا كنخليها حتى كتبرد مزيان. ودابا كنحضر اللاطه ديالي. كناخذ هاد اللاطه. هنا درت 2 ورقات ديال البسطيله، وعندي هنا الفرماج احمر الكوك، وعندي هنا الزبده مذوبه اللي غادي ندهن بها الورقه ديالي. كندهن على هذا الشكل باش كتجي مقرمشه. ودابا غادي نضيف الحشوه ديالي هنا، نخلطها وكنقادها مزيان حتى هو كيعطي فيه واحد المذاق زوين. وغادي نضيف اللي بقى ليا من الحشوه، ومن بعد كنقاد
هاد الحشوه هادي مزيان، كنغط عليها بحال هكا باش تجيني مقاده. من بعد ما قديت الحشوه ديالي كنقاد هاد الجوانب هادو ديال الورقه بهذا الشكل. درتها انا غير في هاد اللاطه هادي، تقدروا ديروها في اي قالب عندكم الا بغيتو ديروها في شكل اخر. وغادي نحط عاوتاني هاد الورقه غير من النصف هكا، وزيد غادي ندهنها بالزبده، ندهنو حتى هاد الجوانب. عاد غادي نحط الورقه الثانيه كندخلها مزيان، عاود بالزبده. يعني تقدروا تكتفيو فقط. من بعد ما وجدت البسطيله ما درتهاش طيب، قلت حتى نرجع ان شاء الله حتى ندخلها للفران. دابا خرجت المرجان، انا بغيت نتقدى شي حويجات خاصيني، ومنها نيت ندير لكم واحد الجوله صغيره تشوفوا شنو كاين في مرجان. دابا كاينين لي سولد، وكاين بزاف ديال المنتوجات اللي ناقصين فيهم. دابا من بعد ما دخلنا غادي نوريكم داكشي اللي تقديت من المرجان. فعلا كاينين لي صولد زعما في المرجان، ولكن انا خديت غير شي حاجات، يعني ما كنشريش كلشي من المرجان، كنتقدى من الهري داكشي الاخر. يعني خصكم تعرفوا لي بري باش تعرفوا الحوايج اللي ناقصين منهم، حيت في المرجان بعض المرات واخا كيقولوا لك راه ناقصين، ولكن كينقصوا في شي حوايج وكيزيدوا في حوايج اخرين. خصكم تردوا البال هاد المسائل هادي. المهم انا هادشي اللي شريت هادو حتى هما ناقصين فيهم هاد الخمارات هادو الفاني، وجيت هاد لافاش كيري حتى هو. المهم حتى هذا ناقصين فيه، ما عقلتش بشحال خديتو. هذا فيه 40 وحده. وخديت سباكيتي، خديت الفرماج احمر، الموزاريلا حتى هي كنحتاجها في هذا. وخديت هاد الشكلاط هذا كنحتاجو هكا الا بغيت ندير شي حلوه. هذا هو اللي خديت. و الفرماج، وخديت هاد لافاش كيري حتى هو، هذا ديال الفرماج احمر. انا كيعجبني الفرماج بزاف. هادي سباكيتي، وخديت هاد بوما ليفغ ديال مايبيلين. كيعاودوا عليه زوين. انا عاد خديته قلت نجربو. كما كتعرفوا في هاد الشتا دابا راه خصنا نعتنيو بليدغاتاسيون ديال لو كور ديالنا وكلشي. وخديت هاد الكريم حتى هو، هاد لو لي كوربوريل حتى هذا خديته بواحد 30 درهم يمكن. المهم حتى هذا زوين. هاد لا كريم هادي، هاد هولالا هادي. وخديت الكروفيت حتى هو كناخذو من مرجان، هاد الكروفيت هذا. وخديت الكالامار حتى هو. صافي هادشي هو اللي تقديت. كل حاجه كنحطها هادو كنحط
كنحطهم في البلاكار كيف كندير هذا. هذه في الثلاجه. الفرماج كناخذ هاد الشبيكه هذه اللي كنظم فيها هذا حتى هو كنحطو. والفرماج احمر هكا كيسهل عليا نجبد اللي بغيت في الثلاجه. بالنسبه للخمارات حتى هما كنظمهم في هاد الشبيكه هذه، كيسهل عليا نجبدهم، يعني كنخرجهم من لومبالاج وكنقادهم يعني وقت ما بغيت راني كنهم على هذا الشكل، يعني كيسهل عليا ناخذهم وما يتوضروش ليا، وكنحطهم في البلاكار اللي كنحط فيه كاع هاد السلعه هذه. وهذه هي البسطيله من بعد ما طابت، يعني كتجي رائعه جدا بصراحه، مقرمشه. وكنقدمها بالصحه والراحه مع الفواكه الموسميه. فقط هذه وجبه العشاء. بعد ما تعشينا كنوجد الملابس ديال البناتي باش ندوش ليهم، يعني كنفضل ندوش ليهم في الليل ومنين كيقربوا ينعسوا باش غير يدوشوا يدخلوا للفراش ديريكت، ما يضربهمش البرد، حيت كيبقاو ينقزوا. كتعرفوا الوليدات كيبقاو ينقزوا ويجريو وهكا كيضربهم البرد مورا الدوش دغيا، سورتو في هذا البرد هذا. ما عرفتش حتى نتوما كديروا بحالي ولا لا. الا كنتو كديروا بحالي ولا شي طريقه اخرى شاركوها معايا في التعليقات. ونخليكم دابا نمشي ندير لهم الدوش ديالهم يسخن ونتلاقاو من بعد. ودابا من بعد ما نعس بناتي الحمد لله غدوشت ليهم ودابا نعسوا. ودابا جمعت المطبخ وكل شيء، ودابا كيبقى لي الوقت الحمد لله نعتني فيه براسي ونرتاح. ودابا كان اضغطي لابو ديالي وجهي واليدين ديالي، سورتو في هذا البرد هذا دغيا كينشفوا لينا اليدين من كثره الماء وحتى الوجه ديالنا. كنستعمل انا زيت الكوكو دائما، يعني زوين بزاف كيرطب لابو مزيان. ومن بعد غنضغط يديا غير بهذا الكريم اللي شريت اليوم اللي شاركت معكم، حتى هو زوين بزاف. وصافي هكا كيكون سالا لا روتين ديال اليوم. الى عجبكم الفيديوهات بحال هكا خليوها لي في التعليق، نبقى نحط لكم المزيد منهم. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم ونكون خفيفه الظل عليكم، وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم. واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك في القناه بالضغط على المربع الاحمر اسفل الفيديو، وبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء، وما تنساوش ديروا جيم للفيديو الى عجبكم. وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، والى اللقاء.